كنتمنى حتى شي واحد ما يطيح في هذا الموقف اللي طاحت فيه انا. يعني خاص الناس تسول وتبحث وتعرف مع من كتمشي ومع من كتمشي الا بغاو يشريو، ما يحطوش فلوسهم بحال كيما حطيت انا وما رجعوا. قال لي البارتما ديالك دخلني لها كاملة شفتها. يعني داك البارت ما فرحتش انت؟ اوه فرحت ومعلوم فرحت، عاطيها 15 مليون هذيك الساعة كاش. تقول لي عطيني الفلوس راه الدار قريبه تكمل، راه كملات، راه هادي راه هادي. بالنسبة ل 15 مليون عند من عطيتيها لي؟ عطيتها لي عند العدول. تكاتبتو؟ تكاتبنا عليها، كتب لي وعد بالبيع، كتب لي وعد بالبيع في 15 مليون. قال لي راه الدار كملات صافي جي باش بقات يومين وغنتكاتبوا، كملي ليا عطيني 21 مليون. قلت لي راه عندي غير 3. قال لي صافي عطيني هذيك 3 وما غنتكاتبش معاك عليها تل سميتو. انا بقات ليا يومين وغنجيب المستفيدين وغادي يديروا معنا هذيك ابراء الذمة وغتاخدي بارتماتك. يعني انت ثقتي فيه؟ كانت ثقت فيه بزاف، حيت كان كيجيني بواحد الطريقة ماشي تعطيه الفلوس، حسبته بحال خويا، وكيجي عندي للدار وكياكل معانا وكلشي، كيجي كيقول لي راه دارك هذيك وما كاينش اللي حيدك منها، وانا شفت عندك الوليدات 5 ما يعني ما غاديش ندي لك ديالك. صافي ملي دا عندي هذيك 3 ما بقاش بغى يهضر معايا. ملي مشيت كنشوف كيقولوا لي هذا راه نصاب، راه دا لواحد الناس فلوس ديالهم في الشلالات. صافي وليت دخلني الشك، وليت كنقلب عليه، كنمشي كنلقى الناس اللي دايرين طوموبيلات وكيقلبوا عليه. جاو عندي واحد الدراري قالوا ملي شافوني كنقلب قالوا لي انت فين شاريه؟ قلت لهم انا شاريه هاد الدار البروميان. قالوا لي البروميان منين دزتي ليها؟ هادي راه ديالنا، منين دزتي ليها؟ قالوا لي منين دزتي ليها هادي؟ تصدمت ومبقاش عندي، حيت كنشوف انا رزق ولادي ضاع وانا ضعت، واللي قالوا لي راه اللي شدك كي زعما كيعطيها لمرتو. يعني ملي مشينا نشوفوا ما صافي تصدمنا، ما بقيت كنمشي حتى للحبس، شدو مشيت للحبس. تقلبي عليه؟ مشيت مع مرتو قلت لها انت اختي دخلي قولي ليه تفكر ديك السيدة راه عندها وليدات وعندها هادي. ما ضل النهار كامل وانا كنتسنى في الحبس. هي خرجت قالت لي راه، قالت لي انا راه، قالت لي انا راه، انا راه هضرت لك، هضرت معاه عليك وراه قال لك تنخرج. ملي غيخرج من الحبس؟ ملي غيخرج كل جا عندي، جا هو مرتو وهذاك الدري اللي كان واخد البروميان والمكازا. اللي شاري الدار ديالك؟ اللي شاريها. قال لي دابا نتفاهموا، حنا غناخذوا المكازا وانت غتاخدي البروميان، ولكن مشي تنازلي لينا دابا. علاش تنازلي؟ قال لي تنازلي لنا باش يبيعها، باش يفك هذا الشيء ديالو. لا ما تنازلتش، قلت لي انا بغيتها كما هي، انا بغيتها. قال لي راه فيها في الناس خايبين وفيها طحتي مع ناس خايبين وطحتي مع هادي. قلت لي انا بغيتها واخا نعرفها نسدها. درت محامي قال لي غندخلك ليها، درت محامي في المرسل تحت، قال لي غندخلك بالجدارميه وبهذاك غتدخلي صحة للدار. وما دار معايا والو، تا واخده ليا 80,000 ريال. ويعني ما بقيتش غنعاود نجمع هذيك الفلوس ونشري لولادي معاه. صبري دابا ربي يفرجها. ما بقيتش لي وقف معايا، وكنطلب من الناس دابا الا كانوا يسمعوني ولا كانوا السي الحموشي وجلالة الملك يسمعني يرد ليا غير حقي. ما باغا حتى شي حاجة، ما باغا لا فلوس من الناس لا والو، باغا غير فلوسي يرجعوا ليا. زاد عاوتاني نصب عليا عاوتاني ثقت فيه. قلت لك الحر ديال انك انت غتيقيني ما غنلوموكش. صافي عيط لي واحد النهار قال لي صافي، قال لي شوفي، قال لي انا بغيت، انا صافي راني تبت وبغيت نرد لك حقك. قال لي تبت وبغيت نرد لك حقك. قلت لي كيفاش غترد لي حقك؟ تعطيني الفلوس؟ قال لي لا ما غاديش نعطيك الفلوس، راه عندي واحد صاحبي في فيس داير فيه plaisir، داير فيه واحد الخير وغيردوا لي هذيك 18 حسبيها عنده وغتزيديه وغتاخدي واحد البارتما راك غتمشي تشوفيها. قال لي غتزيدي 8. صافي عيط لي السيد الاخر حتى هو عطاه نمرتي وعيطوا لي، قال لي غتجي تشوفي الدار اللي هنايا فتح واحد هنا وفتح جوج في الحسنيه. من بعد من شفت الدار عجباتني، قلت صافي هذا تسقى الله وفعلا بغى يعطيني. مع هذاك السيد؟ لا ما كانش الاخر كاع، كان هذاك النصاب بوحدو. هذا النصاب الثاني. صافي ثقت فيه، جات مشيت انا وراجلي شلنا الدار، الباركو، الجليج، الناس خدامين خدامين. وقال لي عندك، قال لي شتي الدار؟ قلت لي شتها. قال لي عجبات؟ قلت لي عجباتني. قال لي غنديك عند واحد ال notaire في كازا. تكتب عند ال notaire. قال لي غتكتب عند واحد ال notaire في كازا. قلت لي علاش غنمشيو عند هذا اللي هنايا؟ قال لي لا، انا كنكتب هاد الديور اللي هنا، قال لي كيتكتبوا في كازا. وقال لي ما تسولي ما والو، قال لي حقاش راه لا سولتي غتجبدي عليا النحل. صافي ملي مشيت اخويا معاه، صافي وجدت زيت 6، خديتها من عند شي ناس الله يكثر خيرهم، كملوا لي. قالوا لي ملي غترجع لك 18 ديالك هاكي 6، هاكي 6 كملي بها. صافي ملي مشيت خويا ديت 6، مشينا عند هذيك ال notaire. ملي كان من بعد لقيتها غير عدوله دوزات الوراق، محاميه وعدوله، الوراق كلهم قادين مصوبين. كتقول لي وهي سجلات لي وكل شيء، دابا الوثائق عنده. والمشكلة سجل على راسو 26 25 مليون، تكاتب معايا على فتح واحد، على الشقة، على الشقة اللي شت. فتح جوج. هو داني على اساس عقلي في فتح واحد، داني في فتح واحد وراني الدار، داني وراني الدار فتح واحد، ولكن اللي كتب لي في الوراق فتح جوج، غير الارض ما بنيه ما والو، ما بنيه ما والو. ضحك عليا تا هو. الارض واش في سميتك ولا لا؟ في سميتي في الوراق، ولكن عندي الفسخ ديالها. علاش الفسخ؟ مشيت كنقلب مولاتي جبدات لي الفسخ، فاسخ مع هذيك وبقى كيلعب بهذوك الوراق. ملي تكاتب معايا دار شهر، قال لي شهر عاد غتسكني الدار، الدروج باقي ما مصلوحينش. صافي ملي قرب الشهر بديت كنعيط ليه، كيقول لي جمعي حوايجك، راه انا عندي الكاميو ديالي اللي كنهز فيه السلعة، غادي انا ندي لك الحوايج. جمعت حويجاتي وفرحانه، وما نقولش لك جمعت حويجاتي وفرحانه بانه غادي يجي في العشية يديني للدار. ملي كنمشي ما جاش، تعطل عليا ما جاش. مشيت انا شفت الدار، مابقاش كيجاوبني في التليفون. قلت لبنتي يلاه معايا نشوفوا هاد الدار واش كملت. ملي مشيت كنكتشف راجل بانه جالس في الدار، جالس في الباب. قلت لي السلام عليكم، قال لي السلام. قلت لي الدار كملات؟ قال لي علاش كتسول يا بنتي؟ قلت لي بغيت نسول هاد الدار واش كملات في سميتو، واش كمل la mosaïque ديال الدروج. قال لي la mosaïque كامل، علاش كتسولي؟ قلت لي هاد الدار راني شريت ال première، قلت لي راني شريت ال première. قال لي première شريتيها منين دخلتي لها؟ قال لي انا الدار ديالي. قلت لي شنو قلتي؟ قال لي ديالي هاد الدار، قال لي هاد الدار ديالي وما عند حتى شي واحد. وريتو، كنت انا صورته ملي مشيت كاتب معايا في كازا، صورته وريتو التصويره. قلت لي هاد التصويره، قال لي هذا جا قال لي باغي نشري لختي، جا قال لي غنجيب اختي تشوف، قال لي غنجيب اختي تشوف ولا عجبتها راه غتاخدها. قال لي عم هادي داري، قال لي وباني انا وما كاينش معايا هاد السيد. كنعيط لبناتي كنقول لهم شوفوا لي الوراق، شوفوا لي شنو مكتوب فيهم، هاد الالوان ها كاين وها كاين وها كاين. كتقرا بنتي هنا في الدار، جبدت الوراق كتقرا، كتلقى من هاد الالوان اللي مشيت لي انا باش نتحول ليه ماشي هو، كنلقاوه فتح اخر، فتح جوج، وغير ما كاينش العلوان، ما كاينش في هاد الدار. كتقول لي ماما راه هادي راه فتح جوج، هادي راه مكتوبة في فتح جوج وفيها نمره اخرى، راه ماشي هاد النمرة اللي عطيتيني. النهار اللي سمعت الدار بان هادي ماشي ديالي غيبت 8 السوايع كيصرفقوا فيا وما نطش لحد الان انا والو، مشى ليا كلشي. بغيت فلوس، ما بغيتش انا يتشد، بغيت فلوس. اما اللي تشد شنو كيقول له هو؟ كيقول لي سيري شديني، سيري دعيني، سيري شدعيني، شديني كاع، نخرج ندير عامين ولا عام ونص.